السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ أنا بخير والحمد لله. ما اسمك الكريم؟ اسمي شهيد. من أين أنت؟ أنا من منطقة لبنان. أين تقع هذه المنطقة؟ تقع قريبا من مدينة القرآن. كم عمرك؟ عمري 17 سنة. ماذا يعمل أبوك؟ هو فلاح. كم أخا لك؟ لي 3 إخوة. أين تعيش عائلتك؟ عائلتي أيضا تسكن في لبنان. أين تدرس؟ أدرس في مدرسة دار العلوم اللبنانية. أين تقع هذه المدرسة؟ تقع هذه المدرسة في قرية لبنان. متى التحقت بهذه المدرسة؟ التحقت بها في السنة الماضية. في أي صف تدرس؟ أدرس في الصف الثالث. كم أستاذا في هذه المدرسة؟ فيها 14 أستاذا. كم طالبا في فصلك؟ في فصلي 9 طلاب. كم غرفة في هذه المدرسة؟ فيها غرف كثيرة. هل توجد مكتبة في هذه المدرسة؟ نعم، توجد مكتبة كبيرة ونظيفة. متى تذهب إلى المدرسة ومتى ترجع منها؟ أنا أسكن في مبنى المدرسة. ماذا تتعلم في المدرسة؟ أتعلم فيها العلوم الدينية واللغة العربية. أتستطيع أن تتكلم باللغة العربية؟ نعم، أستطيع والحمد لله. متى تنام ليلا في المدرسة؟ أنام الساعة 10 والنصف عادة، وقد أنام مبكرا كالمتأخر. هل هناك وقت مقرر للنوم من قبل المدرسة؟ نعم، الوقت المقرر للنوم الساعة 10 والنصف. من المشرف على تدريب الطلبة؟ الشيخ الحافظ محمد يونس هو المشرف على تأمين الطلبة. متى يستيقظ الطلبة صباحا؟ يستيقظون قبل الفجر بنصف ساعة. متى تقام صلاة الفجر؟ تقام صلاة الفجر الساعة 6:30. من يصلي بكم صلاة الفجر؟ الطلاب لحسن اللغة العربية يصلون بها صلاة. ماذا عملكم بعد صلاة الفجر؟ بعد الفجر مباشرة يدرسون ياسين. متى تتناولون الفطور والغداء؟ أما الفطور فنتناوله الساعة 7:30. هل الغداء الساعة 11:10. هل ضلت عن دروسك قط؟ نعم، أغيب أحيانا ولكن أحاول أن أواظب على الحضور. متى تذاكرون الدروس؟ نذاكرها بعد المغرب إلى العشاء. ألا تغيرون والقيلولة من السنة؟ لا، أبيت قبل الظهر ساعة. ماذا عملكم بعد العصر؟ بعد العصر نعمل ساعة. متى تطالعون الدروس القادمة؟ نطالعها بعد العشاء ونتعشى قبل العشاء القليل. أنا مسرور جدا بزيارتك واستأذنك الآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.